وايد تجيني تساؤلات في الوقت الحالي مع الحجر وعدم الطلع من البيت من الاكل العاطفي. الناس قاعد يشتكون قاعد يسمنون، ما يقدرون يروحون النادي، الاكل قاعد يزيد. طبعا الاكل العاطفي غير عن الاكل لما الواحد يكون جوعان. الاكل العاطفي في يعني يصير الواحد متضايق، ولا متضايق وصار في عنده ملل، يلقى شيء يسويه بوقته فيروح ياكل. فالاكل شو يسوي؟ يفرحه من صوب، لان في بعض الهرمونات تطلع وتساعده، وبنفس الوقت انه قاعد يقضي وقت قاعد هو مال فيه. بس لما ياكل مو لانه يعان، لانه في هالملل العاطفي يصير انه يتوتر ويحس بالذنب، والسايكل هاي تنعاد. فالسؤال هو شلون ممكن نقطع هالشيء؟ عشان نعرف شلون نقطع الاكل العاطفي لازم نفهم شنو هو وشلون نفرق بينه وبين الاكل لما الواحد يعان. اولا الاكل العاطفي فجأة. الاكل لما الواحد يعان شوي شوي واحد يجوع شويه ويزيد يوعى الى اخره. الاكل العاطفي الواحد يبي ياكل على طول. الاكل لما الواحد يعان ممكن ياجل شويه، ساعه نص ساعه، والله غدا بعد ساعه بعد ساعتين ياخذ تصبيره. هاي فرق. بالاكل العاطفي الواحد يبي شيء معين، يبي ايس كريم، يبي خبز، يبي عيش. الاكل لما الواحد يعان مو فارق معاه، عنده يوع ويبي ياخذ شيء عشان يطفي اليوع اللي فيه. بالاكل العاطفي الواحد لما يشبع ما يوقف اكل، بس الواحد لما يكون يوعان يوقف اكل لما يشبع. وطبعا اخر شيء بالنسبه للفرق بينهم، بالاكل العاطفي في مشاعر بالذنب وبالاحباط عقب ما الواحد يترس بطنه باشياء ما يحتاجها، ولما يكون الشيء له علاقه باليوع الواحد ما يحس بهالشيء. فشلون اقدر اتغلب على الاكل العاطفي؟ من الاشياء اللي اقدر اسويها اني اسجل الاشياء اللي اكلها. لما الواحد عنده فرضا مشكله بالعصبيه، اذا يسجل المواقف اللي تعصبه يعصب اقل. ولما شخص فرضا عنده مشكله بتنتف شعر راسه، لما يكتب كم شعره نتفها يلقى نفسه قاعد ينتف اقل. والشخص لما يكتب الاشياء اللي ياكلها راح ياكل اقل. ليش؟ الله اعلم. بس سبحان الله هالشيء يعني ماشي مع كل شخص. يعني كل شخص نطلب منه هالشيء نلاحظ ان الاشياء تقل. هاي من ناحيه. من ناحيه ثانيه، انه لما شيء يكون له علاقه بالملل، الواحد انه يرتب وينظم وقته، انه يسوي اشياء معينه في هالاوقات. يعني وايد مهم. وبعدين النوم جدا مهم لما واحد يتكلم عن هالاشياء. ليش؟ لما انا تعبان فانا راح احتاج ان اكل اشياء راح تزيد عندي الطاقه، ومعظم الاشياء راح تكون الاشياء الواحد ياكلها لما يكون اكل عاطفي، الاشياء السكريات، الايس كريم، الخبز الاخري. هاي من صوب. من صوب ثاني لازم اريح التوتر اللي فيني، لان التوتر يزيد الكورتيزول بالجسم. ولما الكورتيزول يزيد شو يصير؟ الجسم يكون اللي نسميه احنا فايت اور فلايت، يا بيهجم يا بيسحب، يكون كانه متاهب لحرب نوعا ما، يكون متوتر. طب وقت الحرب الواحد شو يحتاج؟ يحتاج طاقه. الطاقه وين تي من السكريات. يعني من صوب التوتر يزيد الكورتيزول ويخليني اكل سكريات، ومن صوب عدم النوم راح يسوي نفس الشيء، لان انا محتاج سكريات عشان اصحصح. فالنوم مهم، ان ننزل التوتر مهم، ومرات النوم لما سنعه راح يساعد بالتوتر نفسه. هاي من صوب. فهاي احد الاشياء اللي بالمخ. الشيء الثاني، في شيء احنا نسميه دوبامين، اللي هو ماده موجوده بالمخ. هذه تنربط بالسعاده، بالاشياء اللي تفرح. وممكن الواحد لما يتوقع شيء معين راح يصير، حتى مو لازم يكون بنص الشيء، تزيد عنده. والشيء الثالث اللي وايد اسمع عنه يسمونه هرمون السعاده، اللي هو السيروتونين، اللي معظم الادويه النفسيه يعني له علاقه بالتوتر والاكتئاب يعني تركز عليه. هالماده عشان يصنعها الجسم يحتاج ماده اسمها تريبتوفان. تريبتوفان هذه من الاشياء اللي الجسم ياكلها. فشنو يزيد استيعابها في الجسم؟ هم من الكربوهيدرات، السكريات. فبالنهايه الشيء المهم بالكلام هذا كله، النوم راح يساعد، قله التوتر راح يساعد، وهالاشياء الاثنين لو صاروا راح تساعد بتنزيل وتخفيف الوزن والاكل العاطفي. تابعوا كورونا كير KW.com.